Coucou la famille، ان شاء الله تكونوا ملاح. انا راني مليحة والحمد لله يا ربي. سؤال عليكم، ان شاء الله نتوما تكونوا ملاح. ودخلت عليكم بالمودة وبالرحمه وبقل العسل في دار كل وحده فيكم. الفيديو تاع اليوم نقدروا نقولوا vlog، نقدروا نقولوا همسه، نقولوا نصيحه، نقدروا نقولوا هكا حاجة. اليوم شوية راح نحكيو على واحد الحية دخلت جديده، واحد la vitamine جديد تقدري تدخلي في العلاقة الزوجية ولا في الفراش تاعك ولا في حياتك. هاد la vitamine هذا راح يبدل لك الحياة الزوجية تاعك، راح يبدل لك الحياة العاطفيه، وراح يبدل لك انتي ويقوي لك شخصيتك ويرجع عندك مكانه عند الزوج تاعك، راح يدير لك ثقة بنفسك، راح يخلي ولادك يولوا يحترموك، ماشي ما ماما ما نحبكش un petit peu. راح كل واحد يحط روحه في بلاصتو. Entre-temps راكو تشوفوا في la routine اللي درتها البارح، طيبت la quiche ودرت شوربه، une soupe تاع الشوربة بالبطاطا والبصل وفيها الدجاج داخل، ميكسيت كلش، جات ما شاء الله. Sinon la quiche راكو تشوفوا فيها كيفاش جات طريه، زبدة بنينه، ريحه الزبدة روعه. راكو تشوفوا في المقادير، ولا حبيتوها وعجبتكم قولي ندير لكم la quiche. انجح la quiche في حياتي كاع درتها، هي انجح وصفه درتها، فيها واحد le secret ما يجيش في بالكم، يعني في هذاك le petit suisse بدل لها كامل الحياة تاعها. ان شاء الله ندير لكم un vidéo bien détaillé. اليوم جيت باش نحكي معكم همسة زوجيه. هاد la vitamine جديد اللي دخل اللي يقدر يبدل لك حياتك مع الناس وفي العمل تاعك مع اهل زوجك. الناس يولوا يديروا لك القوة، الناس يولوا يديروا لك القيمه، الناس يولوا يديروا لك حكاية وحساب بيناتهم، الناس يولوا يديروا لك قدر وشان، همه وشان، اللي هو vitamine non، لا لا. تعلمي تقولي non، لا لا. فيتامين جديد يقولوا non، لا لا. تعلمي تقولي لا لا مدام في حياتك، تعلمي تقولي لا لا مدام في حياتك. Non مانيش قادرة، والله ما يخرج عليا هذاك الشيء مع زوجك. Non مانيش قادره. راني سمعي، راني حابة اللي ناكل المحاجب بانتي على بالو بلي انت كي عيانه ولا عندك ظهرك يسطرك ولا ولا ولا، بصح هو non هو يحب يفرض عليه، باش يفرض عليك، يحب يمشي كلمته زعما باش يبين الرجولة تاعو، خاصة لو طحتي في راجل نرجسي. ديري فعلي ندبي، تعلمي تقولي له non، d'accord، non مانيش قادره، non ما على باليش، non. تعلمي تقولي non في حياتك. ال non هذاك ينجح بزاف في حياتك، ال non هذاك هو اللي راح يبني لك. حنا ولفناهم، استنى ايه اللي قادره، استنى انا نغسل الماعن، استنى انا نجيب الحلوى، استنى والله تقعدي، او جاي الضيف معليش والله رواحي انت ما كيش قادرة بصح non ما تجيش. تحمي تقولي non. ولادك غير واش يقولك ايه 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 parce que خايفة منهم. Non ما كانش، علميهم بلي كاين le oui وكاين non، وال non ça devient jamais oui، mais le oui peut être non، يعني تقدر تعاود تولي non، parce que le oui كي نشوفها بلي le oui راح تديك في الويل نرجعها non، mais le non ça devient jamais oui، ما تقدرش تعاود تولي oui، parce que le non donc le donc la maman، donc الام، donc la maman، donc ال mother say no، say no قالت لا لا، c'est-à-dire d'accord it means that is this thing it's wrong، يعني هذا الشيء اللي درته خطأ راح يضرك، d'accord، راح يضرك، راح it's hurt you، يعني راح يبكيك، راح يجرحك، d'accord، فهمتيني؟ Donc le non ça devient jamais. خليه يبكي مرة زوج ثلاثة وربعه راح يتفاهم. انت نهار اللي تقولي له non يغزى فيك يقول لك OK ماما pas grave. في الاول ما راح يتاثر ويدير لك la crise تاع البكا، في ال deuxième كيف كيف، troisième كيف كيف، le quatrième يبدا ينقص la crise، 6 7 8 راح يوالفها. والطفل والراجل ولاف، راجل كيف كيف والفيه بال non، non مانيش قادر، بصح تجيبيها له باش non رجلاويه محبب الواد سيدي عليه، non jamais de la vie، بالادب. ولا غاني عيان وحنوني تحب نديرها لك ان شاء الله كي نكون bien انت، ولا غنطيب لك ولا غنحط لك. حبيت العرضة ماشي مشكل نعرضو شكون راك حاب، ان شاء الله كي نكون à l'aise و bien ونحس روحي بلي bien باش نفرحك، باش انت راكي تبيني له بلي انت كي تقولتي له non مشيتي كلمتك بصح غير بالضحكه برك، d'accord. تحلمي كي تكوني انتي مضربه معاه متشانتيه انتي وياه، كي تحس تبداي وانا وتجبدي كاع حكايتك، تجبدي وانا درت وانا فعلت وانا. Jamais ما راح تنجح هاد المهم. هادية كانت في 2000 و2017 و2010، كنا دوكا تبدلت الحكايه. دوكا لازم تكوني intelligente وشاطره. دوكا انا داوست معاك، c'est bon، ولا داوست مع ماليك، ولا انا ما قعدتش مش ننفع لك، ونجي نهار كاع تتضبحوا على رجالكم، نهار كاع ما تجي تقول لي: اه يا ام نور واش يسمع كلمتي، اه يا ام نور راه يرقد وحده، اه يا ام نور بعد عليا، وخلي وخلي وخلي. بيني له بلي انت كي عايشه به ولا بلا به، تما انت راني عايشه معاك، حتى كي تروح انا ما يصرالي والو، au contraire قادر نعاود نبني حياتي ويكون عندي ربعه دراري. هاي عاودت حياتها وعندها خمس دراري، وهي عاودت حياتها وعندها زوج دراري. نهضر لكم عليهم، انا نعرفهم، انا اللي suivi تهم وانا اللي كنت معاهم pendant toute هاد la durée تاع الوقت، باش تشوفوا باللي بصح كي تهضري معاها تسكتك، عندها قوة شخصيه. هذاك واش يحوس عليك راجل، يحبك تكوني femme de classe ويحب عندك قوة شخصية وتعرفي تجاوبيه. كي تهضري معاه كلمة تسكتيه، ما تبقايش تدوري غير في كلامك: ولا لا وانا درت على جالك وانا فنيت حياتي وطحت كرشي على جالك وجبتني كل poupée وجبتني la taille وجبتني، وتبداي تحكي له هذيك الاسطوانة اللي هو كره منها، حفظها، c'est bon. بدلي بدلي مدام، نهار دوسي انتيا وياه مدام، بيني لو انتيا بلي انتيا بيه ولا بلا بيه عايشه. ندخل ندوش و maquillée وتقعدي تدوري بيه بهذيك البيجاما الله الله المزبوطه، حطه de classe، ويكونوا عندك bien sûr les produits تاعك ولا الماكياج تاعك ولا الملابس تاعك. ما يقولكش معليش ما عندكش كيما عندك شريلي، معليش ما عند، اي يدبر راسو هو. Tant que décida يتزوج دبر راسو. انتي راكي حق واجب عليه باش يصرف عليه، ماشي obligé عليك انتي تروحي تخدمي وتهمبري la journée كاع باش تجي تشريهم بطاطا وبصل وطوماطيش، ومرة في العمر تتفكري روحك تشري produit. ربي والنبي يحاسبوك يوم القيامه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لهم: مال المراة لنفسها ومال الرجل لزوجته واهله ونفسه. دراهمه هما اللي obligé يكونوا لك انتي، ماشي دراهمك انتي يكونوا لي. تقلبت الحكايه، قلبتوا الايه، واستغفر الله، الايه ما تتقلبش، بصح انتم قلبتوا الحكايه. المراة ولات راجل والراجل ولا مراة، المراة ترجلت والراجل تخنت، استغفر الله واتوب اليك. فطنوا يا نساء، فطنوا، ديري حكاية لعمرك، فطني، ضربي روحك بكف. مالو هذا الراجل يجي يحكم عليك؟ هو وش يكون؟ هو راه شاد لك السما، هو راه شاد لك الاكسجين، به انتي تدخلي الجنه، تدخلي بفعايلك وصلاتك ولسانك. فطنوا يا نساء، تهلاي في روحك، حبي روحك، حبي روحك، قلشي روحك، اشري ولبسي بدراهمك ولا بدراهم ولا. شوفي كيفاه الخبيت لي الذهب ذهب للشدايد، شدايد تاع واش؟ نهار اللي يطيح به يدبر راسو. وقفي معاه وكوني معاه مراة وصرفي وعاونيه، راني معاك، normal ما يشعب كاع نعاونو، ولكن بحدود. ماشي تطلقي روحك كاع، ماشي ترجعي بغريره خلاص صاي تطلقي روحك كاع. سمحوا لي على les mots اللي نستعملها. وبعد تجي ليا نهار اللي يطيح بيك هو، اقسم بالله ما يوقف معك الراجل خوه الكلب. تفو تفو، الراجل خوه الكلب نهار اللي يطيح بك والله ما يغزر فيك، ما يغزرش فيك، وإلا غزر فيك شفقة فيك، بصح عينو راهي وحدة في التيك توك، وحدة في الانستغرام، وحدة راهو من لا ماشي ما عندوش وحدة، عنده حاشاكم les vidéos تاع الخماج هذوك، تلقايا نهار كاع هو يدخل تواليت يفريها ويخرج غير ب les vidéos، ناسي كاع بلي ت existi. عايفك. هذاك هو الزواج اللي كتهضري عليه، وهذاك هي المعاونه اللي كتعاوني فيه. فطنوا يا نساء، هذا واش جيت نقول لكم، فطنوا وعيشي لعمرك. كي مداوسه معاه نلبس ونحطط، نلبس ماكياج ونجي في البنك تاعي وندير هذوك les crèmes قدامه ونغزلو ونخليه ما يدناش ليا، ونغزر فيه نقتلو غير بالضحكه برك، سناني شوفي كل حاجة فيا la classe. خليه يقول هادية قادرة تروح من يديا في اي لحظه، parce que انا ماهيش تلبس على جالي. بصح انت نهار اللي تداوسي وتخلي شعرك فايح وفمك فايح، يفيق بلي انت كي دايرة هذا الشيء على جالو، تسمى هو ما يحبش. الراجل يحب لي تجريه، ما يحبش تجري موراه، فهموها. الراجل اناني، يحب يتعب باش يحصل على ديك الحاجه. علاش ربي طالو ربعه وحلل ربعه وعطاهمش المراة؟ ما سقسيتوش في رايكم هذا الشيء. En tout cas هذا ال sujet راح نكمل فيه، to be continued sujet هذا، يعني obligé عليا لازم نكمل فيه، ندير part two ان شاء الله. يعني راح نسيي دوكا نعطيكم رؤوس الاقلام، يعني نسيي نفهمك. ديري سهرات رومانسية، عندي ولادك ومن بعد عندك ولادك، لازم يفهموا باللي انتي تاني عندك حياة زوجية، عندك مساحة. جبتوا ولادكم، خليتوا رجالكم، خليتوا السهرات وقليتوا حتى رجالكم كرهوا، رجعت عندهم la routine. Bon اليوم في الليل تعيط هذا وشو رقدوا، c'est bon خلاص، رجعت عنده حتى الفراش كرهوا، parce que على بالو العادة اللي راح يديرها، c'est bon كره الفراش. الراجل كي يكره الفراش ولا ينفر من المراة حاجة كبيرة، c'est bon رجعتيه بحاجة OK اليوم نفرح. هضري معاه، استعملي الكلمات اللي يحبوهم هذوك تاع برا ويستعملوهم صح، هضريهم انت مع راجلك فلاش حلال، ما تخافيش، يحبوا يسمعوا هما. غنشريه. كوني جريئة معاه، ديري عفايس ما كنتيش ديريهم في الاول، بدليهم. في الاول راح تجيه bizarre، c'est quoi ça؟ من بعد ولفيه، قولوا oui دوكا خلاص كبروا ولادنا، راح نعيشوا ليك انا وانت. علاش رانا متزاعفين؟ علاش رانا عايشين هذه الحياة كاع؟ خلينا نعاودوا نتقربوا من بعضنا، انا نكبر وانت تكبر، انت ترفدني وانا نرفدك، نعيشوا حياتنا، نروحوا كيف كيف العمران، نروحوا كيف كيف الخرجه، نديروا حياتنا. ça y est، خليهم دراري يكبروا، يدبروا راسهم في حياتهم، هما يديسيدوا حياتهم. حنا رانا نوجهوا فيهم، بصح ما ناثروش، ناثروا عليهم بالتاثير الايجابي ولكن ما نضغطوش عليهم. انا من تحت لتحت نوجهوا فيهم وحنا نعيشوا حياتنا. مش معناتها احنا جبنا دراري خلاص الدنيا، لا. هضري مع راجلك، تعلموا اسلوب الحوار، تعلموا اسلوب. والله الذي لا اله الا هو، المشاكل تاع الطلاق اللي كنت نلقاهم في المحكمة كي كنت نخدم تم، المشاكل اللي على الطلاق اللي شفتهم كاع سببهم ما كاش التحاور. اي راجل نجي نهضر معاه يقول لي مدام ما فيهاش، ما كاش حوار، ما كاش نقاش معاها، ما كاش حب. الراجل تعرفوا واحد واش قال لي؟ عمري ما راح ننساها، سمعوني مليح، مازلني شافيه على اسمه، واسمه نسيم، jamais ننسى واش قال لي. كنت هذاك الوقت مش مزوجه، ما نعرف حتى واحد، عايشه حياتي العمري. قال لي شوفي، نهار اللي تحبي، تسمعوا مليح، كنت صغيرة ما كنتش نخمم ذاك الوقت في الزواج. قال لي نهار اللي تخممي تسمي في الزواج، سمعي مليح يا مدام، قال لي عاشري راجلك بالحنانه وبالتواصل وبالهضره. قال لي هضري معاه، قال لي معليش تكوني ماشي شابه، زين ربي يعطيه، معليش ما تعرفيش تلبسه، قال لي بصح هضري معاه، حني عليه، حطي راسه في حجرك، سقسيه وش بيك، هضري معاه كلمات اللي تسمعيهم من برا. الا كنتي قادرة تشري وتلبسي وتبدلي ال look تاعك بدليه. قال لي يدور يدور كي الكلب، قال لي ويعاود يولي ليك. يعرف زوج وثلاثة يعرفهم بلي هذوك خماج تاع تمسخير وانتي هي الصح تاع الدار. نهار قالها لي ما فهمت، كنت شاو يهضر عليا، شاو يغني لي هذا. بصح مع الوقت، مع حياتي الزوجية وعندي شحال زواج معاه، اكتشفت بلي واش قال لي صح، بلي واش قال لي هو انا طبقته في حياتي، والحمد لله والحمد لله والحمد لله. جيت لكم باش نعاود نفطنكم، نخدم، نشري service، جا رمضان، نعاود الدار، نعاود les tapis، ندير العرضات. مانيش صدقه، ماهيش باش تتعبي، انتي قادرة ديري صدقات وتخرجيها لبرا، ماشي لازم ديري صدقات باش ديري رياء. ايه انا وتصوريها، انا درت ليهم صدقه، انا درت، ماشي هكا، ربي ما يقبلهاش منك. تقول له حللتو الحرام وحرمتو الحلال، لا اله الا الله. non، ماشي هكا. ينسى فطني مع روحك، مع ولادك. شوفي روحك دوكا في المراية، حطي دوكا روحك في المراية وعاودي كاع الكلام واش قلت لك، وشوفي الا راكي غلطه، اذا لا، الا لازم تفطني، اذا لا لا. فطنوا، عيشوا حياتكم، ديروا سهرات، اشري. طاح في يدي مصروف نشريه نفحفش روحي. قالت لها قديان رمضان نخبيه من رمضان، ما نعرف راني حيه ولا ميته. واش بيكم خابين في الزيت وانتو خايفين الدنيا تخلط؟ خلاص الدنيا شحال حيزيدوا؟ 20، 30، 40 الف، حتولي 50 الف بطاطا. اخرتها حيزيدوا 2000 ولا 3000 في الباطا، اخرتها البيضره 2000 يولي 2500. عرفي واش تخبي واش ديري. عيشي لعمرك. مخبيه ذهبك ووجهك كارثه، علاه؟ مخبيه ذهبك وبيجاما ما تسعيهاش ولا حجاب شباب ولا، علاه؟ بدلوا.